جئت الآن لا أقول لأرد على زيتوت هذا الجزائري المعارض الذي يسكن في لندن، له جنسية بريطانية، كذا زيتوت، وربما كان من أظن من الجبهة الإسلامية للإنقاذ أو شيء من القبيل. المهم أنا لا أذكر لم أبحث في سيرته، لم يهمني أصلا، لكنه استفزني في فيديو يوجهه إلى الجزائريين الذين يقولون بأن الصحراء الشرقية مغربية، ويصفهم بأشنع الصفات، ومن بينها الخونة. يقول عنهم هؤلاء خونة. طبعا يستثني المغاربة، يقول هناك مغاربة يقولون ذلك، هذا يعني يدخل في دائرة الخصومة والتبادل الملاسنة وكذا، يعني أدخل هذا في دائرة الصراع الموجود الآن على السوشيال ميديا. طيب، الأخ زيتوت زيتون أو زيتوت أظن معروف، وشخصية معروف. ماذا تعرف عن الصحراء الشرقية؟ أولا، لماذا سميت شرقية؟ راه هذاك مسمار شحال اللي كنتو باغيين نديرو فيه دولة ديال بوليزاريو في الجنوب المغربي، ومع الصحراء الغربية، كلمة غربية تحيل من يسمعها على الشرقية. لماذا هذه الصحراء غربية؟ لماذا غربية؟ إذن هناك شرقية. هذه هي اللي شي حفر يطيح فيها. غربية، يا ريت كنتو غير بقيتو ساكتين كتقولوا الصحراء المغربية، يعني الصحراء الغربية، ما تقولوش غربية عندها الشرقية ديالها. من جملة ما قرأت في بعض الوثائق وما علمته من الصحراء المغربية الشرقية، 1.5 مليون كيلومتر مربع. ماشي قضية ديال إقليم تيندوف، بشار، ما نعرفياش إلى آخره، المناطق الأخرى، أدرار ولا لا، 1.5 مليون 500,000 كيلومتر مربع تقريبا. وهذه المناطق غنية بالبترول والغاز وإلى آخره. والمساخطة ديال الكبرانات يعلمون علم اليقين أنها مغربية، بحيث هناك الأطنان من الأدلة، مش دليل 2 10 100 200، الأطنان. لو جمعت هذه الوثائق التي هي أدلة قطعية قاطعة، لو جمعت لناء بحملها الجمال والجبال حتى هي كاع. يا الله، جيد، يعني آلاف مؤلفة من الوثائق، وحدة كتنطح الأخرى، وكل وثيقة هي وثيقة بخط اليد، خرائط يعني في المكتبة أو الخزانة العامة المغربية. وهذه الوثائق نفسها موجودة أيضا في الخزانة الفرنسية، وفي الخزانة كذلك ديال الإسبانيول وديال الجزائر نفسها. إذن ما هذا؟ والزيتون كيقول لك ما كاين حتى شي دليل. دابا هو جبد دليل واحد على أنها جزائرية، ولا دليل واحد. دليل واحد أنهم ورثوها عن المستعمر. طبعا كلنا نعلم أن فرنسا لم تجعل من القطر الجزائري يعني دولة مستعمرة. المغرب كان عنده دولة نقولوا حنا تحت الحماية، تونس إلى آخره، موريتانيا وكذا، هادو مستعمرات. الجزائر لا. الجزائر كانت فرنسا أعلنت أنها جزء لا يتجزأ من التراب الفرنسي، دولة فرنسية. الجزائريون فرنسيون، والقطر الجزائري فرنسا. كما تقول عن فرنسا الفوق في أوروبا، كذلك هي الجزائر فرنسا، قطعة واحدة، دولة واحدة. ولذلك اغتنمت قوتها المسلحة العسكرية واحتلالها لتونس للمغرب كذا، وضمت الأراضي. شكون غيزول لها؟ هي اللي كتحكم. فأخذت ما أخذت حوالي 1.5 مليون كما قلنا من الكيلومتر المربع من الصحراء المغربية، التي هي
الصحراء الشرقية جبدوا عليهم النحل الشرقية لأن عندنا الغربية، واقتطعوا من تونس آلاف الكيلومترات المربعة أيضا من الجنوب الغربي من الصحراء التونسية، واقتطعوا من ليبيا، واقتطعوا من مالي ومن موريتانيا يعني. ولذلك الآن يتباهون، كيقول لك سيدي راه عندنا حنا دولة قارة 2 و300 وكذا كيلومتر مربع، فهمتي؟ يتباهون بهذه المساحة المسروقة، طبعا مسروقة لأنها أرض ديال عباد الله، وهم يعلمون أنها الأرض ديال عباد الله. والناس المتواجدون هناك مغاربة أبا عن جد. قلت ما في حتى شي دليل، وهذا إن دل على شيء فإنما يدل على أن هذا السيد هذا زيتوت رجل جاهل بالتاريخ، جاهل بالوثائق، جاهل لم يكلف نفسه ولو للحظة أن يبحث أن يسأل، وإذ لم يفعل فنحن نذكره ونقول له بأن أقل ما يمكن عن الوثائق أن قبائل هذه الصحراء، ما كنهضروش على الغربية سالينا معها صافي سالينا، أن الأعيان وشيوخ القبائل كانوا يتوافدون على سلاطين المغرب ليقدموا لهم البيعة بمناسبة أو بأخرى. هناك بيعة موثقة، بيعات هي ومتكررة عدة مرات، هذه وحدة موثقة مطبوعة. سلاطين المغرب هم الذي كانوا يعينون القضاة والولاة والأئمة وخطباء المساجد، يأخذون تعيينهم من الدولة المركزية، من العاصمة المغربية، وهذاك الشيء بالوراق بالطوابع. بعد من ذلك الضرائب كانت تجمع في الصحراء وتدفع إلى الخزينة المركزية في الرباط. المراسلات، البريد، الرسائل، وكل أبعد من ذلك. السي زيتوت الناس كانوا يتزوجون ويوثقون عقودهم في المحاكم الشرعية التي يعين قضاتها سلاطين المغرب، والمحكمة التي تنعقد أو تقام يعني يقضى فيها باسم الله عز وجل ثم باسم جلالة السلطان، أي أن أجدادك من هذه المنطقة وجداتك من هذه المنطقة تزوجوا بعقود محررة باسم سلاطين المغرب، باسم الإمبراطورية المغربية الشريفة. يا عبد الله، إلى غير البارح، إلى غاية 54 52 50 إلى تلك الحدود. فإذا هل أنت جاهل بالتاريخ إلى هذه الدرجة؟ يعني إلى هذه الدرجة أنت جاهل بالتاريخ؟ طبعا هذه المواصفات التي قلنا، تعيين القضاة والأئمة وجمع الضرائب والزكوات وإلى آخره، نفس الشيء كان يحدث في الصحراء المغربية. كيف أرض وحدة، صحراء مغربية شرقية، أرض وحدة كتسمى الصحراء المغربية، لكن بما أن الاستعمار فعل فعلته وقسم وكذا، حينها سميت بهذه الصحراء الغربية، يعني لتمييزها عن الصحراء الشرقية. سي زيتوت يا أخي، إذا اتقيت الله عز وجل ردوا الأرض الموالية، هذيك الأرض ديال الموالية ردوها لهم، مواليها احنا المغاربة. الصحراء الشرقية مغربية بالتاريخ، مغربي باش ما بغيت، بالوثائق. فرنسا تشهد على أنها مغربية.
وبلا ما تقول لنا ودي الا كانت مغربيه جيو ليها نديروا لكم ونفعلوا لكم، ديك الهضره ديال القهاوي بمعنى ما نديروا بها. واصلا نحن لن نطلب هذه الصحراء من الجزائر. الجزائر مدتنا ما دينا لها. الجزائر كانت مستضعفه مسكينه بحالنا، لا حول لها ولا قوه. حنا اللي دنا ارضنا هي فرنسا. والنهار اللي تقرر الدوله المملكه الشريفه استرجاع الصحراء الشرقيه، ما غاديش ترجعهاش بالبلطجه، وما غتطلبهاش منكم، وغادي تطلبها من الدوله الفرنسيه. وحينها ستخرج الخرائط الموثقه والوثائق المحققه المدققه فيما قلت لكم من تعيينات وبيعه وحكم وقضاء وضرائب وبراوات وبريد والى اخره. الى عهد قريب كان البراوات في الصحراء الشرقيه فيهم التمبر ديال السلطان المغربي، ومكتوبه فيها المملكه المغربيه او الامبراطوريه المغربيه الشريفه. تنابر لي تامبر بوستو، طوابع البريديه. اذا سي زيتوت، علاش تدخل لي العكلي في شكلي وتقول لي حتى موريتانيا كانت مغربيه؟ علاش اعترفنا بالسياده المغربيه؟ اقتضت ذلك السياسه هي هذه. لكن هل المملكه المغربيه اعترفت لكم بالحدود الشرقيه؟ ما كانش كاع الحدود مرسومه اصلا. الحدود ما مترسماش، ترسيم الحدود ما كاينش، كاين الا غايه في يقول تحت المناطق اما تحت كلها هكذاك. فرنسا دارت المسمار الجحا، قال لك اسيدي هذه غير المناطق ما كان لا بترول لا والو، قال لك هذه القبائل يدخلوا ويخرجوا، الرعاة ديال الجمال والابل وكذا يدخلوا، يعني نديروا لا حدود لا والو. سي زيتوت، صحراء شرقيه مغربيه، صحراء شرقيه مغربيه. انا اتحدث معك يعني من حيث انا مواطن لا اقل ولا لي راي اعبر عنه. أنا لا أفتئت على الدولة المغربية ولا أحيلها بشيء ولا أملي عليها أي شيء ولا أفتي لها. الدولة المغربية قادة براسها عندها الأطر ديالها، عندنا سيدنا الله ينصرو راه قد بشغله، وهو يعني له الكلمة الأخيرة في هذا الشأن كما في كل شأن آخر. لكن السي زيتوت، أنت بسم الله ما شاء الله تتهم الجزائريين المنصفين الذين يعترفون بأن الصحراء الشرقية مغربية، فتتهمون بالخونة. خانوا من؟ خانوا الله؟ أبدا، أعوذ بالله. خانوا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أبدا. خانوا الكبرنات هذه؟ خانوا من؟ خانوا وطنهم؟ هذه ليست من وطننا، هذه أرض ليست جزائرية. عمد نكرر لك الأدلة. أنا لم أنتصب لجمع الأدلة، وإلا نبدأ نقرأ لك في الأدلة ونوري لك في الخرائط من هنا حتى الصباح. هذا شيء معروف، يكفي أن ترجع إلى جوجل وهذا وتستخرج من هناك العجب من الوثائق. هذا فقط مما نشير، ومما لم ينشر أكثر وأكثر. فإذا الآن الصحراء الغربية مغربية، كانت مغربية بالقواعد، هي في مغربها والمغرب فيها. لكن بعد 31 أكتوبر الماضي أصبحت مغربية بقوة القانون الدولي، بالاعتراف الدولي. وأعلى هيئة في المنظومة أو المنظمة الدولية هي مجلس الأمن للأمم المتحدة. مجلس الأمن هو الطب، هو أعلى ما هناك. مجلس الأمن بالإجماع مغربية، بالإجماع. طبعا 3 دول اللي ما صوتوش ولكن ما عرضوش، الصين وروسيا من حقهم الفيتو. لو استعملوا الفيتو لمشى كل شيء، لكن خلوها تمر. باكستان ربما لقضية سياسية مع كشمير أو كذا، ومع ذلك لم تعارض. الجزائر اللي هي الجزائر ولم تعارض، هربت، انسحبت،
باش ما يطرطقلوش هذاك الممثل الجميل، يطرطقلوش المراره ولا يطرطقلو القلب وهو يرى تلك الهزيمه النكراء امام عدسه الكاميرا امام العالم. خسر وجهه هكذا وهكذا هكذا وناض ومشى. واذا بالاجماع ولا صوت واحد ولا واحد عارض الحكم الذاتي تحت السياده المغربيه، ولا واحد عارض، لان الثلاثه الذين لم يصوتوا لم يمتنعوا، امتنعوا عن التصويت ولكن لم يقولوا لا، ما رفعوش يدهم قالوا لا. لا، اذا هناك اجماع، العالم كله الان يعترف بمغربيه الصحراء. والان المملكه المغربيه قائمه على قدم وساق من اجل تنزيل الحكم الذاتي. شوفوا كيفاش الصوره، كيفاش اصلاح، كيفاش كذا الى اخره. هذا الحكم الذاتي كيفاش، لان كاين انواع من الحكم الذاتي. طبعا كيف ما كان هذه الانواع، السياده ديال المغرب، معنى السياده المغرب ان ملك البلاد هو راس الدوله المغربيه، راس السلطه المغربيه، والبيعه في اعناق الجميع من طنجه الى القويره، والرايه المغربيه هي التي تعلو في الصحراء كما تعلو في الشمال وفي الوسط، والدرهم المغربي هو العمله التي يتداول بها الناس هناك، ثم وزارات السياديه الخارجيه والاوقاف والشؤون الاسلاميه والى اخره، هذه تابعه للقصر الملكي. بقاو هذوك الناس تما صحراء يديرون شؤون المنطقه بانفسهم، كما هو حاصل في الكثير من دول العالم حصيل. وحتى المغرب اصلا يتبنى هذه الجهويه، عندنا 12 جهه في المملكه المغربيه. بغيت تسميها الحكم الذاتي سميها، معنى الجهه هي التي تستثمر طاقات الثروه المحليه في المنطقه ثم تقوم بنفسها، يعني موالين البلاد يقومون بانفسهم على بناء البنيه التحتيه، المؤسسات الى اخره، تدبير النظافه، تدبير الشؤون، المستشفى، المدرسه الى اخره، الشغل الى اخره. لكن كل ذلك تحت السياده ديال المملكه المغربيه. جميل جميل. الان انتهى الموضوع. الصحراء الغربيه مغربيه ماشي مغربيه، انتهى الموضوع. العالم كله يشهد بانها مغربيه، نقطه النهايه، ماشي الى السطر، لا، نقطه النهايه. ومن ثم الان ممكن ان نسمع ان الهبه الحمق ديال بوليساريو بداوا يلوحون بالحرب بدافع من الكبرانات، حتى قال قائلهم كبيرهم هذا بأن المحتل المغربي لا يفهم إلا الحوار بالبندقية، التهديد بالحرب، يعني على عينك من عندي. كيفاش تهديد بالحرب؟ كيف؟ الحرب الآن ضد من؟ ضد المغرب؟ لا، شحال هذه كنتوا كديروا الحرب ضد المغرب؟ الآن الحرب ضد مجلس الأمن، الحرب ضد المجتمع الدولي، ضد العالم. وإذا عند إطلاق أول رصاص، المغاربة راه ماشي سالين لكم، شو المغاربة حسابك غادي يضربوكم بالبلوط بالمطيشة؟ المغاربة ما سالين لكمش، إلا قربتوا يخلوا ضربوكم. لكن يجب أن تعلموا أن أول رصاصة يطلقها البوليساريو في اتجاه المغرب، حينها ستصنف البوليساريو رافضة للسلم ديال مجلس الأمن، رافضة للقرارات الدولية، وستصنف جماعة عسكرية معتدية أي إرهابية، ستصنف جماعة ديال الكباب. الجزائر التي تمدكم ستصنف كذلك دولة مارقة، دولة حامية للإرهاب، راعية للكباب. اجي تشوف ديك الساعة يا عقوبات
والجزائر حينها ستنهار تحت وطأة العقوبات يوما بعد يوم إلى أن تصبح لا قدر الله يا مثل السودان، مثل اليمن، مثل خراب في الخراب. لذلك ندعو عقلاء الجزائر أن كفوا أيدي البوليساريو. راه البوليساريو إلا ضرب راه ماشي البوليساريو اللي يضرب، راه لا يتنفسون ولا إلا بإذن منكم حكام المرادية، لا يقدمون ولا يؤخرون إلا بتوجيه من القيادة الجزائرية. ما فيهاش كلام، والعالم كله يعرف هذا. إذن العالم في صورة المجلس الأمني، مجلس الأمن بصحرائه، ووجه الأطراف كلها، المغرب، بوليساريو، الجزائر، موريتانيا، وجه الأطراف إلى الجلوس حول مائدة مستديرة للتفاوض على أساس مغربية الصحراء، الحكم الذاتي تحت السيادة المغربية اللي ما كنهضروش عليها. وبعد ذلك تأتي المفاوضات كيف ما بغات تكون. أراو شنو عندكم من حلول، أراو الحل الأول والثاني والعاشر و25 حل، ماشي مشكل، لكن تلك الحلول كلها على أي أساس؟ على أساس الحكم الذاتي تحت السيادة المغربية. شو بغيتوا؟ الله نصرنا، ماذا تريدون؟ الله نصرنا لأننا أهل الحق، وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. دابا الآن في هذه القضية من الذي زهق؟ زهق الباطل. هذا الباطل من يمثله؟ تمثله الجزائر وربيبتها البوليساريو وصنيعتها البوليساريو، هذا هو الباطل. هل زهق؟ زهق. هذا ما هو الباطل كان زهوقا. لقد زهق. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العظيم. عندك يقول لي شي سلفيات صدق الله العظيم راه ما كايناش، انا قلتها غير باش يعرفوا بلي هذا راه قرآن. جيد جيد. الحرب لا يمكن، والله انا شخصيا لا هي مجرد تهديدات صبيانيه لا اقل ولا اكثر. اذا اعلنتم الحرب فلا قبل لكم بها على كل حال، لا قبل لكم بها، لانكم ستحاربون العالم، والمغرب وحده كافيه، كافيكم يكفيكم. تبارك الله، بسم الله ما شاء الله على القوات المسلحه الملكيه. التسلح النوعي ماشي المصدي، التسلح النوعي، التكنولوجيا واخر ما هناك. بل اني من جمله ما قرات لأن هناك مجموعة هائلة من الطيارين المغاربة يتدربون الآن في الولايات المتحدة الأمريكية على الطائرة التي هي أرقى طائرة حربية في العالم، F-135. لا قبل لكم بالقوات المسلحة الملكية على الإطلاق. فأنا أسمي تلك الحرب، أسميها الحرب الانتحارية. ستنتحرون، ونحن حررنا الصحراء لندفن فيها من يتجرأ علينا. خلاص الآن بعد الانتهاء من هذه الحرب، غير سواء الحرب لا يمكن يعني الأمر لا يستقيم. تعلنون الحرب على من؟ ثم زيد على ذلك أن الآن بدأ الناس، حتى الجزائريون أنفسهم الآن بدأوا يتحدثون عن الصحراء الشرقية وقالوا لا. وأنا سمعت كثير من المعارضين الجزائريين يقولون بأن الجزائر دارت هذا البوليساريو وهذا المساخط وهذا الصحراء، ما الصحراء الغربية ما الغربية، الشرقية الحمراء والذهب، من أجل تلهية المغرب وإشغاله وإضعافه، أولا من أجل إضعافه اقتصاديا وعسكريا وكذا، واستنزافه ماديا ومعنويا كذا، حتى لا يفكر في الصحراء الشرقية. والله الكثير من المعارضين الجزائريين يقولون هكذا، راه احنا كنا شادين في الصحراء الغربية باش ما يفكرش المغرب ويطالب بالصحراء الشرقية. زيتوت سالينا بالصحراء المغربية،
بعد 50 عاما. احنا صحيح ضاعوا لنا رجال نحسبهم عند الله شهداء، ضاعت لنا أموال، فتنتونا 50 عام، الله يفتنكم مزيان، لكن في سبيل الله، ثم في سبيل أرضنا، في سبيل وطننا، ما ضعنا حتى شي حاجة. انتم اللي ضيعتوا الملاير تريليونات ما نعرف شحال ديال الدولارات في سبيل ماذا؟ في سبيل ماذا؟ تبخرت، خلاص ضاعت أموالكم وضاعت سياستكم وضاعت سفرياتكم وضاعت فنادقكم وضاعت أوقاتكم وتخطيطاتكم وخريطاتكم للطريق، لفي دو غوت، كلشي مشى انتهى، فخسرتم خسرانا مبينا وانتصرنا نحن انتصارا مبينا. أما الكلام ديال سيدنا لا غالب ولا مغلوب ولا نعتبر هذا نصر وكذا، هذه السياسة ديال الملوك، هذا الكلام ديال رجل كيعرفش كيقول ويتحدث انطلاقا من أصله، أمير المؤمنين. يعني دابا لو كان شي واحد آخر يقول لكم يا الجزائري قهرناكم، اش دبان لكم؟ العالم كامل الآن اعترفنا بالصحراء، يا الفاعلين يا التاركين، يا الفاعلين يا التاركين، ما يخلي ما يقول فيكم. ولكن شوف ملك البلاد، شوف الحلم الحكمة، يشوف بعيد، وكيسمي الرئيس تبون كيسميه فخامة إلى أخيه فخامة الرئيس عبد المجيد تبون. اللغة ديال الملوك هذه لغة، أنا ماشي مالك على الكامرانات، صح سيدنا كيتكلم من البرج العالي، كيتكلم من رئيس دولة، خطابه محسوب، خطابه موزون، خطابه ذو أبعاد حاضرة ومستقبلة، خطابه موجه إلى الجزائريين وفي نفس الوقت يعني اسمع يا جارة، خطاب موجه للأمريكان والأوروبيين والعالم، كأنه يقول لهم أنا ملك المغرب، أنا رجل سلام. مجلس الأمن طلب منا أن نجلس على مائدة الحوار، أي والله أنا أول من يلبي. ها أنتم شوف يا مجلس الأمن، شوفوا ها يا أخي يا فخامة الرئيس، يقيم عليه الحجة ويقيم على العالم الحجة. وهذا كله توطئة، حتى إذا ما قامت حماقة عسكرية هناك العالم كله سيعرف أن هذا المساخط هم المعتدون. لذلك إذا كان سيدنا كيقول ذاك الكلام اللي هو على راسي وعيني على راس جميع المغاربة، لكن خطابه ذاك خطاب الراقي، خطاب الملوك، خطاب المسؤولين، خطاب سيادي سياسي. أنا لست مسؤولا، أنا أعبر عن رأيي، أنا أعبر عن رأيي، وأقول للجزائريين والله لا قبل لكم بالمغرب، لا قبل لكم، حلفاؤكم تركوكم في العراء، الصين وروسيا خلوكم عريانين في الهواء الطلق، انكشفت سوءاتكم. على من تعتمدون؟ تعتمدون على الله، وش من علاقة عندكم بالله سبحانه عز وجل؟ شو العلاقة عندكم بالله؟ اللي عنده علاقة بالله أول ما يفعل أنه يرد الأرض إلى أصحابها. يقول لك لا هذه ورثناها عن الاستعمار. أيها الجاهل، لا توارث بين ملتين، لا توارث بين ملتين، المسلم لا يرث الكافر والكافر لا يرث المسلم. هذا فيما إذا كانت الأرض ديال فرنسا وأنتم ورثتموها عن فرنسا والأرض فرنسية، وحرام عليكم. فما بالكم أنكم تعلمون أن هذه الأرض هي أرضنا نحن، أرض إخوانكم يا حسرة، أرض إخوانكم في الإسلام وفي الجوار وفي كل شيء، ولهفتوها ليس بكتافكم ولا بقوتكم. فرنسيس المحتلون قطعوها كما قلنا، هذه السيمفونية يحفظها الصبيان. ما تقوليش يا ودي راه كنأمنوا بالله ولا احنا مسلمين ولا احنا تأمنوا ما تأمنوش، هذا شغلكم. ولكن إذا كنتم مسلمين مؤمنين
فالنبي صلى الله عليه وسلم حرم التوارث من الكافر، لا توارث بين ملتين، ما يمكنش. تصور رجل مزوج نصرانيه ولا يهوديه وماتت وعندها وارثه من باها لان هي نصرانيه وباها نصراني، وارثه 10 العمارات، الزوج ديالها لا يرثها اذا ماتت، لا يرثها. ليه؟ لان التوارث لا يكون الا بين المسلمين. فانتم ورثتم ارض الاسلام من الكفار الذين لا يمتلكون هذه الارض وانتم تعلمون. المصيبه انكم تعلمون. زيتوت، انت الذي ربما تدعي انك كنت في حركه اسلاميه، لا توارث بين ملتين، لا توارث بين ملتين. واذا كنتم تتقون الله ردوا وجلسوا معنا على الطاوله ونتناقشوا. حنا نجيبوا الادله والوثائق على ان ارض مغربيه وانتم ما عندكم والو، ما عندكم قال لك سيدي هذه الحدود الموروثه، عندنا الموروثه عند المستعمر. وعاد كاين شي واحد اللي كلا شي سودانيه كياكل له لسانه يقول لك لا حنا حررناها بالدماء. انت اش حررتي بالدماء؟ الله يهديك، اش حررتي بالدماء؟ حررتها بالدماء ماذا؟ حررتها بالدماء الارض ديال، وادخل حرر بالدماء اللي حرر الصحراء الغربيه بالدماء، اش ما تحررهاش؟ وحرر موريتانيا بالدماء، وحرر مالي وتونس وليبيا يلا حرروا بالدماء. الارض ديال مواليها، الارض ديال مواليها خصها ترجع لمواليها. ويا سلام كيفاش غادي نكونوا اخوانا واحبه حسن الجوار. هاد الحدود كاع ما عندنا ما نديروا بهم، نحيدوا بابهم. كما الاتحاد الاوروبي محيد اوروبا 27 دوله بدون حدود، حنا خلينا نقولوا غير حنا وخوتنا الجزائريين كاين لا حدود. نتوما في دوله حنا في دوله، ولكن ما كاين لا حدود ولا والو. اللي داخل اللي خارج، اللي كيبيع اللي كيشري، التبادل التجاري والثقافي، ونسيروا عندنا ونجيو عندكم، نتزوجوا من عندنا نتزوجوا من عندكم، وحنا نسوبيه كما كنا من قبل، لقد كنا من قبل كذلك. ولكن الحمق ديال العسكر قال لك المملكه المروك غادي نعزلوه، غادي نعزلوا باباه، نقطعوا عليه السماء ونقطعوا عليه الحدود ونقطعوا عليه الاجواء ونقطعوا عليه الغاز ونجريو على المغاربه اللي هنايا ونهلكوه ونخليوه معزول. دارت الايام دورتها، الان شكون اللي معزول؟ شكون اللي معزول؟ واش اللي ناض مذلول من الكرسي ديالو في مجلس الامن وخرج خاسئا وهو حسير، اولا اللي صوتوا له كاملين لصالحه؟ من المعزول؟ وملي شديتوا علينا الحدود كيف ما تحشموش. الدراري غيجيو عندكم يلعبوا الكره، خصهم يمشيو البحر الابيض المتوسط، يمشيو حتى لتونس، ومن تونس عاد يدخلوا باش يجيو الوهران اللي حدا وجدها. يا قلالين اللحيه، يا قلالين الاصل، يا قلالين الدين. واياك شي واحد منكم يهضر بالاسلام ولا ربي ولا الحمد لله ولا قال الله ولا قال رسول الله، واياكم لا تفعلوا ذلك. خليكم مهابي الحمق. واش اللي عنده الدين كيجري على 350 ألف نهار العيد ديال المسلمين، مجوج بجزائريه حيدتوا له المراه، مغربيه مزوجه بجزائري حيدتوا لها راجلها وخليتوا الحواله ديالهم العيد مع القيد، وجريتوا عليهم في صباح العيد ورميتوهم بحال البهايم في الكاميونات. ها اللي خلى الحانوت ديالو، ها اللي خلى الوظيفه ديالو، ها اللي خلى الحقل ديالو، ها اللي خلى المعاز، ها اللي خلى الغنم، ها اللي خلى. ما تحشموش، راه عمرنا ننساو لكم هاد الكارثه ديالكم اللي درتو، ما يديرها حتى واحد. حنا درنا المسيره الخضراء اللي جات 350 ألف نكايه في المغاربه، طردتهم 350 ألف مغربي. ما تحشموش.
إياكم تهضروا لي على الدين، قال الله قال رسول الله، وإياكم. الدين منكم بريء. هاد الفعايل هادو ماشي ديال المسلمين، حاشا لله، وماشي ديال النصارى وماشي اليهود. وثم الآن دابا خدامين كتفركلوا. الله العظيم بالله الذي لا رب سواه إلا انتصر عليكم المغرب انتصارا صارخا بشهادة الإنس والجن، بشهادة العالم. والله ما عاد تجلسوا بلا يثبتوا لكم فخامة الرئيس دونالد ترامب يأمركم أمرا في غضون 60 يوما. جلسوا لوالديكم مع المغاربة تفاوضوا معهم على أساس مغربية الصحراء، الحكم الذاتي تحت السيادة المغربية. قبل لا يثبتوا لكم عصبوا داك ترامب واش غيدير لكم. ليس دفاعا عن المغرب، دفاعا عن كلمته اللي ما خصهاش تطيح. الله يجازيه بخير، الله يجازيه بخير بما هو أهل له. ترامب إما تجلسوا إما ترامب. هذيك الساعة جل والله هذا كلام لا يسر أحدا، والله العظيم لا يسر أحدا. انتقصتم من الاحتفالات عندما رأيتم الشعب المغربي من شماله إلى جنوبه هبة رجل واحد على قلب رجل واحد، نساء ورجالا وأطفالا بقضهم وقضيضهم، كل شيء خرج للشارع يفرحون ويعبرون عن ولائهم للأسرة المالكة وعن ولائهم للوحدة الترابية ويفرحون إلا أنتم، وفرح لنا العالم، إلا أنتم اشمأززتم وهذا الأمر أوجعكم، وحاولتم أن تنتقصوا منه، أن المخزن دفع الناس يخرجوا والناس ما فاهمين. أنتم هما اللي فاهمين، أنتم هما اللي فاهمين، الشعب كامل ما فاهمش، أنتم هما اللي فاهمين. وعندما أعلن وقرر ملك البلاد حفظه الله بأن 31 من أكتوبر سيكون يوما وطنيا عيدا سماه عيد الوحدة، جن جنونكم. دابا انتم باغيين الخير، انتم دابا باغيين الخير لهاد البلاد، انتم باغيين السلام. يا اخي احنا لا حيله، احنا احرار، ملك البلاد حر في مملكته، بغى يدير هذا النهار عطله وانتم انتم هذا يوم عظيم عندنا نحن المغاربه، يوم مشهود. وابى ملك البلاد الا ان يجعله تاريخا يؤرخ به وعيدا، والعيد في اللغة العربية هو ما يعود، سمي عيدا لأنه يعود، حتى يتذكر هذا اليوم من تذكر منا نحن الذين لا زلنا على قيد الحياة، على قيد الحياة مربوطة. وأيضا لأبنائنا وأحفادنا إلى قيام الساعة. والله عز وجل يقول وذكرهم بأيام الله. لما يكون هذا اليوم عيد الناس غيبداو يسولوا هذا 31 أكتوبر شنو وقع فيها الناس. وهذا اليوم سيدرس في المدارس الابتدائية والإعدادية والثانوية والجامعة، سيدرس في كل مكان. إذن هو يوم عظيم عندنا. أنتم أوجعكم ذلك للمرض الذي يعشش في قلوبكم حسدا من عند أنفسكم، ليس إلا حسدا من عند أنفسكم. وإذن اختصر لك الطريقة السي زيتوت، الصحراء المغربية انتهى أمرها. المفاوضة على أساس أنها مغربية، ستكون هناك مفاوضة، والمغرب هو الذي يضع شكلها ووصفها وضوابطها، وليس أي شخص آخر ولا أي شخص آخر. ترامب ما غاديش يوضعها، حنا الدولة المغربية التي ستضع التنزيل سيخرج من عندنا من الرباط، وسيدفع إلى مجلس الأمن للدراسة وللموافقة أو الاقتراحات التعديلية، لست أدري، لكن دائما تبقى الصحراء تحت السيادة المغربية.
مفاوضة حول هذا الأمر. بزز منكم، أحببتم أم كرهتم. ما كتخافوش من الله، تخافوا من ترامب، تخافوا من ترامب. من لا يخاف الله خوفه الله من خلقه. ربي يسلط عليكم ترامب، ربي يسلط عليكم ترامب. وفي الحقيقة راه دار فيكم خير. شتا ترامب والله لا دار فيكم خير. إلا متى تبقاو تستنزفون أموال الشعب الجزائري، النفط والشعب مسكين في طوابير الحليب والسميد. إلى متى؟ إلى متى؟ 50 عام دازت يا عباد الله، 50 سنة مرت. إلى متى؟ إلى متى؟ واتقوا الله إن كنتم تؤمنون بالله. اتقوا الله. إن كنتم لا تؤمنون بالله اتقوا ترامب. ترامب الله ما يعقل عليكم. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة أخرى. يا سلام ما أروعه من لباس. شوف شوف شوف، يا سلام، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. شكرا لأهلنا في الصحراء، شكرا لمن هداني أو أهدى لي هذا اللباس الجميل الأنيق. شكرا لكم جميعا. تحية من طنجة إلى أهالينا في كل مكان، وخاصة أهالينا في الصحراء المغربية المسترجعة بالقانون هذه المرة، وليس فقط بالمسيرة الخضراء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.